السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. ندير معكم واحد الطاجين ديال الدجاج بلدي. الدجاج البلدي درتو طيب غير في مليحة والماء كوكوت حتى الطاجين ما يطيبليش. قرنينه، الجلبانه، معدنوس، العطريه، الخرقوم، التحميره، البزار، سكينجبير، مليحة، الملوي، بصيله خضاريه، مطيشه. هذا داك البلول فاش طاب الدجاج، طواجن. الطواجن ديالي ديال الدجاج البلدي بالقرنينه والجلبانه، وهذا هو استفتو. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم اخوتي. بعد غندير له العطريه وداك الشيء. هذا الطواجن ديالي بالقرنينه والدجاج البلدي والجليبنه، كنشاركو معكم. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم. والجلبانه والقرنينه وبصله خضاريه كيجي روعه. مازال ما درتلوش دابا العطريه، ندير العطريه وزيت العود ونديرو يطيب. القرنينه والجلبانه والدجاج البلدي كتجي روعه. دابا راه طاب، كنتسنى غير يتجمع نشرب داك المريقه ندرتو الفطور ان شاء الله الا قسم الله. كنشاركو معكم. ما عندنا.